السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما فيديوهات قصيرة ومفيدة. اليوم إن شاء الله غادي نعطيكم واحد الوصفة فعالة جدا للكحبة أو للآلام ديال الصدر أو للزكام وكل الأشياء اللي كتجي مع الآلام ديال هاد البرد وهاد النزلات ديال البرد. فهاد الوصفة هي السكينجبير أو الزنجبيل. دائما نوريه لكم قبل ما نوريه لكم مطحون باش تعرفوا عليه أكثر. من بعد فهو كيكون مطحون بهذه الطريقه كما كتشوفوا، يعني سكينجبير كنقولوا سكينجبير، وكاين اللي كيعرفوا بالزنجبيل. بالنسبه للوصفه فهي سهله جدا وفعاله 100%، وكنتمنى من الله تعالى فقط تجربوها وتردوا عليا الأخبار، او لاي شخص كتعرفوه نصحوه بها. جزاكم الله خيرا، راه زوينه بزاف في هذا البرد. فغادي تحتاجوا فقط كأس والماء الساخن. انا هنا غادي نعطيكم الوصفه مع الماء الساخن. بغيتو نتوما ديروها مع اتاي ديروها، بغيتو ديروها مع كاس ديال الحليب ديروها، كيبقى عندكم كامل الاختيار. اهم حاجه هو اننا خصنا ناخذوا الوصفه. كنديروا الماء الساخن في الكأس، ومن بعد غادي نضيفوا عليها الزنجبيل. بالنسبه كيف ما قلت لكم سابقا، نتوما احرار بغيتوا تاخذوها هذه الوصفه، هذه الملعقه ديال الزنجبيل مع الماء الساخن كما درت لكم داخل الفيديو مزيان. بغيتو تاخذوها مع اتاي، كاس ديال اتاي مزيان. بغيتو تاخذوها مع كاس ديال الحليب مزيان. اهم حاجه هو ملعقه ديال الزنجبيل خاصها دار في هاد الكاس. من بعد الطريقه كيفاش غادي تستعملوا هذه الوصفه بالليل باذن الله، ملي غتبغيو تنعسوا ان شاء الله في الليل غادي تشربوا هذا الكاس وتنعسوا وتكونوا داخلين في الفراش، باش ان شاء الله غادي تحيد منكم جميع الامراض اللي كاينه في الصدر او النزلات ديال البرد، الكحبه، ضيق التنفس، يعني الرواح ضربك البرد. يعني رائعة جدا بالنسبة لهذه الأعراض. فكتشربوها وكتنعسوا بالشفاء والمعافاة. ودائما كنتمنى لكم يا ربي الأفضل. اللقاء ديالنا في فيديو قادم بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.